أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم نساتي سيداتي سادتي في رحاب هذه الحلقة، وهي رقم 57 في برنامج مع اللغة العربية. ويسعدني نساتي سيداتي سادتي أن أبدأ بهذه الآيات المباركات. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال عز وجل: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر، لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. وقال تعالى: وكذلك أنزلناه حكما عربيا. وقال الحق سبحانه وتعالى: وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرى. صدق الله العظيم. بهذه الآيات المباركات نساتي سيداتي سادتي أرحب بكم، وبعد فاصل قصير سنستضيف ضيفنا العزيز في هذه الحلقة، فكونوا معنا أيها المحترمون والمحترمات. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وأصلي وأسلم على هذه البشرية أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأحباب في كل مكان داخل الوطن العزيز الأسير وخارجه وفي عموم الأرض، أحييكم تحية الإسلام الخالدة، وأرحب بعنايتكم في رحاب هذه الحلقة رقم 57 في برنامج مع اللغة العربية. ضيفنا كما ترونه فضيلة الشيخ الدكتور فايد محمد سعيد، الأمين العام لهيئة الفتوى الإسلامية، وإمام وخطيب المركز الثقافي الإسلامي والمسجد المركزي في لندن. نلتقيه للحلقة الثانية في هذا البرنامج، وسنتحدث عن قضايا المجتمع الإريتري، وتحديدا القضايا اللغوية والثقافية. دكتور، أهلا ومرحبا بك في رحاب وفي هذه القناة المباركة. حياكم الله سيدي، بارك الله فيكم وجزاكم الله خير على هذه الاستضافة وعلى هذه القراءة الكريمة والاستهلال بكلام ربي سبحانه وتعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل القرآن وهم أهل الله وخاصته، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذا اللقاء وفي كل اللقاءات التي تستضيف هذه القناة المباركة مع شاعرنا والإعلامي المتألق الفاضل. بارك الله فيكم. جزاكم الله خير شيخنا وبارك الله فيكم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيكم خير الجزاء على هذه الإطلالة، ونسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى في هذه اللغة الشريفة العالية العظيمة. دكتور، في وحدين من غير أن يدركوا خطورة ما يقولون، على سبيل المثال يقولون إن الحديث باللغة العربية ينبغي أن يكون في مكان معين، في المحاضرات، في المدارس، وفي المؤتمرات وأوراق العمل وما إلى ذلك. كونك أنت تحاول أن تفصح لسانك وتتحدث من خلال ما تقرأه في القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة، فيقول إنه لا يا خليك تتكلم عادي وكذا يعني. فما هي وصيتكم لأن الواحد يحاول أن يستخدم هذا القرآن؟ لم يأتي عبثا، يعني زي ما ربنا ما خلقنا عبث، ينبغي استخدام مفردات القرآن حتى ما تهتدي إليه ويفصح لسانك ويهدي رشدك وهكذا. فدايرين وصية ونصيحة كمفتتح لهذا البرنامج أستاذنا. سيدي، لا يخفى على شريف علمكم وعلى شريف الإخوة المشاهدين والمشاهدات والأخوات المشاهدات أن اللغة وسيلة وسفير، واختيار الشخص جزء من شخصيته، انتقاء الألفاظ والكلمات. فالإنسان العبارات التي تخرج منه تعبر عنه، تعبر ليس فقط عن مسألة المستوى الثقافي الذي يتحدث عنه الناس، بل إنما عن خلفية الإنسان. اختيارات الألفاظ من الأهمية بمكان أن الإنسان، كما يقول الجاحظ، يقول أن المعاني مطروحة في الطريق.
وإنما الكلام على جودة اللفظ، جزالة اللفظ، وقوة الكلمة، وزيادة الماء والرونق. فالإنسان اختيار الألفاظ والعبارات من الأهمية بمكان. ولهذا سبحان الله الحق سبحانه وتعالى لم يقل لنا أن نحسن الكلام، بل قال وقولوا للناس حسنا. اختيار الكلمة اختيار، وأنا مسؤول عن هذه الكلمة التي أنا أقولها. الكلمة التي تخرج من فمي يجب أن تكون تعبر عن علاقتي حتى قربي من المولى سبحانه وتعالى. ولهذا سبحان الله مسألة الفصاحة يجب أن يجتهد فيها الناس قدر المستطاع، لأنها من الأهمية بمكان أن العبارات التي تخرج، أن العبارات التي نستخدمها تؤثر فينا نفسيا علميا، كذلك حتى تؤثر في المجتمع الذي حولنا، المجتمع الذي ينتقي ألفاظه، المجتمع الذي ينتقي مفرداته. سبحان الله تعبر عن مستوى صلة هذا المجتمع بالدين. وغالبا في السابق أنا أذكر الآن ربما عدتني إن عدنا إلى الوراء، يعني في بلادنا كان أتذكر كان يأخذون بعض بدايات الأجزاء كأمثلة جارية على الألسن. يعني مثلا إذا رأى شيئا لا يعجبه يتذكر قول الحق سبحانه لتجدن ويقف فيها، فالمستوى عارف. يا سلام. الناس تعرف لتجدن. وحتى بعض الأحيان يعني كانوا يخلطونها بلغة البلد في كثير من الأحيان. كذلك سبحان الله عندما يرى الناس هذه من الأشياء التي حفظناها يعني بصغرنا في مجتمعنا، يقولون وتلك الأيام نداولها بين الناس. يا سلام. نعم. كلمة من اقتباس من القرآن. سبحان الله. وإذا ما رأوا يعني أمرا قالوا سبحان الله ولو أن أهل القرى آمنوا. سبحان. فهذه كان يعني سبحان الله وسيلة تواصل مع الإنسان الإرثي العادي. أنا لا أتحدث عن مثقفين، هذه كنا نأخذها نسمعها سبحان الله يعني في الخلاوي مع الناس العادية. هذا ارتباطهم بالقرآن أثر فيهم حتى أصبح يجري على لسانهم سبحان الله. نعم. وحتى سبحان الله يعني تفضل. سبحان الله. حتى سيدي إن أذنت لي، حتى في التفسير عندما يفسرون القرآن حتى باللغة المحلية، أنا أقول بعض الأحيان كأنه يفسر من العربية إلى العربية، لأن لسانه ارتبط بها. يا سلام. نعم. يعني أنا حضرت لأحد المشايخ والله لا أعرفه، وهذه من الذاكرة القديمة يعني. فكان سبحان الله أعجبتني والله. أنا الآن غالبا ما أدرس باللغة الإنجليزية، فكنت أتمنى لو كانت عندي مفردات بالتجري كالمفردات التي سمعتها من ذلك المفسر الشيخ. كان في مدينة أفعبد، فكان يفسر سورة المطففين، يقول ويل للمطففين. فكان سبحان الله فعندما يفسر يقول رب زمتكم قرركم ابنكم هلا. فسبحان الله عباراته ثم يعود إلى الآية. فقال سبحان الله يعني إيصال معنى ويل بلغة التجري في ذلك الوقت، ثم يعود بها فيقول وويل من كل تعب. يعني يقول أنا لم أوفي حقها بتلك الترجمات. يا سلام. والله رحمه الله إن كان قد مات وحفظه الله إن كان حيا، ولكن تأثرت. أنا كنت صغير يعني هذا، لكني سبحان الله كل يعني أتذكر. يا سلام. نعم. مجتمعنا كما ذكرت فضيلة الشيخ الدكتور فايد، يعني حتى الإنسان البسيط كان يستخدمها فعلا، يستخدم مفرداته، لأنه زي ما بيقولوا الإنسان لما يلتحق بالخلاوة القرآن الكريم ومنذ الصغر هو يفصح لسانه كما أشرنا. يعني أنت تخرج من العامية فتفصح لسانك، ومن وهبه الله شيئا من ذلك يعني يقوم يستخدمه. ومجتمعنا كان قريب جدا من ذلك. يعني مثلا هسي بلغة التجريت لما ندار تقول فلان لها قمودي وكتيب تقول بس
فشوف يعني، وانا اذكر وبعدين الهاكم دي خلاص الناس عارفاه يعني. وكان عندنا شيخ في مدينة بغداد دائما يبدأ حديثه: أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. هذه هي القاعدة التي يقوم عليها الدين يعني. وأنت، أنا لا أتحدث وحضرتك موجود، ما هو أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. فهذا الرجل لكثرة ما يبدأ حديثه ودرسه بهذه الآية فسموها فمن يمشي. يا مثل من على الكيوم يقول له سيدنا من على فمن يمشي، فمن يمشي. ف... فسبحان الله زي ما قلت، الناس يعني لكثرة استخدامهم حتى كانوا يطلقوها على الناس من العلماء وفي حديث الناس. وبرضه واحد كان أخونا يعني، هو رجل كان مادح وكده، فمسميه، فبعد ما يقول له من البراق فيقوم يقرأ من البراق، فيبدأ دائما بعبارة: تربى يتيما كيف وطئ الثرى ومع ذاك محمود السجايا كما ترى، في المدائح يعني. فهنا سماه تربى يتيما، فيقول تعال تربى يتيما، تعال كذا يقول له. فأنا قلت له، قال لي طوال يبدأ حديثه بتربى يتيما. نحن نحاول أن نشير فضيلة الدكتور إنه تمسكك بالفصحى وتمسكك بآيات من القرآن والأحاديث، في ناس كمان بالأحاديث النبوية الشريفة الصحيحة المروية، هذا التمسك يدل على أنك أنت قريب من كتاب الله، قريب من الدين، قريب من الالتزام، وليس القريب كالبعيد، وإن شاء الله ربنا يقربنا إلى ذلك. على ذكر أفعل، إن أذنت لسيدي، أن أضيف إضافة. أنا بالنسبة لنا خصوصية كبيرة جدا. نعم. الدكتور فا عبد الرحيم، وهو عالم من الهند، وكان أحد الذين أسسوا قسم اللغة العربية في الجامعة الإسلامية في المدينة، ورجل عالم وله ترجمات. وكتابه ذا مدينة بوك أشهر كتاب الآن في العالم في تعليم اللغة العربية. كان أستاذ الصوتيات في الجامعة الإسلامية، درسني ودرس الكثير. فسبحان الله كان يتحدث عن ارتباط لغة التيغري باللغة العربية. فأتذكر، وكثير من زملائي الذين درسوا معي، ربما من الإخوة الإريتريين، من إخواني وزملائي يعني حضروا هذه الجلسة. فالشيخ ظهر عالم صوتيات يقول يعني أف، فوك، العين، الرأس، كان يمشي. فكان أحد إخواننا قال الآن لما يوصل للرجل حيتعب، لأنه بالتقرير حيقولها أقرب. فالشيخ قال ولكن في الرجل، قال له لا، قال له النبي صلى الله عليه وسلم قال ويل للأعقاب من النار. شوف وعقب سبحان الله، قال ويل للأعقاب من النار. سبحان الله. فكان يعني الشيخ يعني اهتمامه بهذه اللغة، كان يقول أنا جزء مكمل لرسالته في معرفة اللغة العربية، هذه فروع اللغة العربية كما كان يراها. ولذلك والله أنا كنت أتمنى يعني إنه يعني نحن علاقتنا بهذه اللغة ليست علاقة سياسية، إنما هي علاقة وجدانية كما تفضلتم في الحلقة السابقة، وعلاقة دينية. يعني هذا المجتمع ينبغي أن يكون مجتمعا فصيحا يعني. لولا الفترات الزمنية التي مرت عليه وخلته يعني بعيدا عن الفصحى، يعني هذا أقرب الشعوب إلى الفصحى يعني، سواء كان وهي لغة حضارة بالنسبة لنا كما قلت. نعم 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 دكتور، هي لغة حضارة. ولهذا سبحان الله الآن إذا ما ذهبت إلى كل العالم العربي والإسلامي، الذين يدخلون إلى معاهد اللغة العربية للناطقين بغيرها من الإريتريين يكاد يكون صفر، يكاد يكون صفر. نعم. بينما كل الإخوة يعني سبحان الله حتى من شرق أفريقيا، كل إخواننا عندما كنا نذهب، كل إخواننا يذهبون إلى شعبة كانوا يسمونها شعبة اللغة، بعد ذلك ينتقل إلى الكليات إلى الإريتري. حتى بعضهم الذين لم يخرجوا من إريتريا إلا يعني نحن عندما ذهبنا مثلا، أنا كنت يعني خرجت من إريتريا
ولم أدخل إلا سبحان الله بالعكس. يعني تواصلنا باللغة العربية كان سهل جدا، يعني لأنه هذه لغة ثقافة بالنسبة لنا، نعم لغة نعم حضارة. ارتباطنا ارتباط وجداني، ارتباط حضاري. نعم. ومن المعيب جدا دكتور أن نحكم على واقع اللغة أو على مكانة اللغة في المجتمع، اللغة العربية تحديدا في المجتمع الإريتري، من هذا الواقع الذي فرضته ظروف محددة، وهي ظروف لا تحمد يعني. بمعنى يعني وكثير من الناس أنا التقي بهم دكتور، يعني كان يبهر الناس لما يمشي يلتحقوا بالأزهر ويكون درس بس درس ختم القرآن الكريم والتحق بمعهد ربما، وإن لم يلتحق بالمعهد فيبز أقرانها لما يدخل على ويعملوا له معاينة كده يجتاز، يقول له من أين لك هذا؟ فده دليل على أنه المتحدثين للتجريت والتجرينيا وبقية اللغات هي في وبغيرها كل علمائنا مم. يعني حقيقة كما تفضلت، يعني لنا تراث كبير مرتبط صحيح. بهذه اللغة. نعم نعم مسألة يعني تفوق أي صلة توجد للغة أخرى. صحيح صحيح. يعني أنا إن أذنت لي سيدي، تفضل. إن أذنت لي سيدي، سبحان الله. آه من في مجتمعنا، يعني المجتمع الذي أنا عشت فيه تقريبا ونشأنا فيه وكبرنا فيه، والله العظيم من الصعوبة بمكان أن تجد شخص يستحيل عليه فهم ما يقال. والناس أيضا سبحان الله في وقتنا كان عندهم ذوق شعري ويحفظون الأناشيد و يعني يعرفون الشعر ويميزون بين الأشعار. ارتباط هذه لغة ثقافة، لغة حضارة، لغة وجدان، لغة دين. الناس اختارتها دونما أي ضغط من أحد. نعم. لم تفرض يعني. ولهذا اللغات التي فرضت انقرضت. يعني احنا كنا جيل اللغة الأمهرية، كان مفروض علينا فرض، لكن لا يمكن. اللغة العربية هي اختيار. ولذلك نحن نثمن ونقدر أولئك الشيوخ الأجلاء، شيوخ الخلاوة في القرآن الكريم، كانوا بسطاء وكانوا يعني حتى ربما التجويد لا يجيدون. التجويد في القراءات كما تعلم، وقد لا يعرف أن هناك قراءات وكذا بتاع، لكن هو قرأ وحفظ، وقد لا يكون حافظ القرآن كامل، ولكن بالممارسة والخبرة الطويلة يعرف انه لو اديته آية يقول لك هذه في سورة لقمان، هذه في سورة نوح، وهذه في المائدة، وهذه وهكذا. أولئك الشيوخ الأفاضل أنا أقول للخلاوة كان له دور كبير. فلما يكون الطالب يا شيخنا يوميا وهو داخل القلوة وهو خارج، على سبيل المثال يعني عقيدة العوام مثلا، هذه العقيدة الأبيات الشعرية فيها الوحدانية والألوهية والربوبية وتوريك أنه المصطفى صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين وأبناء والرسل والأنبياء، أرسل أنبياء ذوي الفطانة بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقهم من عرض. يعني دي كلمات نحن سمعناها عمر أيوة 4-5 سنوات وهكذا. فأنا أعتقد يا دكتور يعني زول طفل صغير يدخل الخلوة يقول الكلام ده، منصرف يقول الكلام ده، ومع الأدعية ألا يكون فصيح بالله ولسانه ده لو بس ما دخلت عليه عوامل أخرى؟ كده قل لنا شيء مما تذكره في الخلوة. وعلى ذكر أفعبت يا دكتور، أنت قرأت الخلوة في أفعبت على الشيخ مين؟ لا أنا سيدي من أبناء أسمرة نشأة وولادة وتربية، إنما زرتها كما قال الشاعر علقتها عرضا وعلقت غيري وعلق أخرى. فكانت زيارة عالقة. يا سلام. طيب في أسمرة قريت على يد مين مثلا؟ كان شيخنا الشيخ حامد عبد القادر، كان قاضي المحكمة الشرعية حفظه الله. يا سلام. كان سبحان الله. أنا سيدي أذكر لك أمرا، شيخنا ربي سبحانه وتعالى يحفظه، أولا لم يدرس لا في السودان
ولا في مصر ولا في غيرها. كان عالما فذا في الفرائض لا مثيل له. سبحان الله. وهذا هو من أصعب العلوم لأنه يحتاج إلى الفقه ويحتاج إلى الحساب. نعم. وسبحان الله علمني إياه بطريقة عجيبة، حتى لما كنت في الجامعة والله العظيم يعني لم تزدني الجامعة في هذا الباب شيئا. يا سلام. هذا الرجل الذي لم يخرج من إريتريا طريقة تعليمه للقرآن كانت عظيمة جدا. أولا سبحان الله سيدي، من الناس من يكبر في نظرك كل ما رأيته، يا الله. وهذا قليل نادر. هذا الرجل إلى يومنا هذا والله يكبر في نظري. الله أنا عهدي به يعني أكثر يعني من 30 سنة، لكنه والله يكبر في نظري. الله لأن أنا كنت طفل صغير وما كنت أعرف أنه قاضي محكمة كبرى ولا أبدا. فالشيخ كل همه أن يعلمني القرآن أنا وغيري. الشيخ يضحك ويعرف أن بضاعته غير مرغوبة. شوف، في أسمرة مغريات كثيرة، سبحان بضاعته الله. غير مرغوبة، وهو الذي يجري خلفنا: ها تعال يا فلان، أنت جيت أنت ما جيت، يسأل، يروح للبيوت ولا يتقاضى على ذلك شيئا. كان في المعهد يا شيخنا؟ كان الخلوة؟ لا، في البيت، في البيت، مع أنه قاضي القضاة. يعني أنت عارف مكتب القاضي اللي في أسمر، المكتب المحترم هذا اللي نعم. هو سبحان الله كان ساكن في بيت الوالد. نعم. فكنا ندرس عليه أنا وأبناء الجيران. أوكي، في منزلي. فالرجل ينتهي دوامه بعد العصر، من العصر إلى المغرب يعلم الأطفال. لا تكبر، لا دنيا، ولا شوفوا مكانتي أنا قاضي القضاة، لا والله. كنا نراه كواحدا منا كأطفال صغار. تخيل يا أخي. سبحان الله. سيد أحمد، كنا نراه والله ما رأيت في مثل ذلك التواضع إلى الآن. بعد ما شوية بدأنا نكبر، زرناه في المحكمة، شوف مكان في المحكمة والكرسي الخشب الكبير في المحكمة والعسكري وراجل بيسجن الناس. تقول لا إله إلا الله، هذا الرجل كان يدرسني. سبحان الله. تواضع. ثم بعد ذلك صبروا على القراءة، ويقرأ ورده ويعلمنا ونضحك مع فلان، وثم لا يتركنا إذا ما مررنا بآيات يبكي ويشرح. يا الله. وإحنا صغار. ثم بعد ذلك سيدي لا يكتفي بهذا، فيعلمنا مبادئ الفقه. فلأنه في أسمر عموم الناس كانوا أحناف، كان يدرسهم في نفس الوقت نور الإيضاح، كتاب الفقه الحنفي، وإحنا كان بيدرسنا كتاب العشماوي والأخضري في الفقه المالكي. بعد كده بدأ يدرسنا التحفة السنية في شرح الآجرومية، هذا كله في الخلوة. شوف. ويحفظنا الكلام، مع أنه كلام ليس نظما. الكلام هو اللفظ المركب بالوضع وأقسامه 3: اسم وفعل وحرف، وهكذا. سبحان الله. ثم بعد ذلك دخل في علم الفرائض، وكان صحبة جميلة جدا. والشيخ سيدي كان كقاضي هو الذي يخطب في المسجد الخلفاء الراشدين. نعم. لا أراه يخطب بغير اللغة العربية أبدا. يا سلام يا سلام. وكان عندنا شيخنا الشيخ الأستاذ عبد الله كان يدرس التفسير في مسجد الخلفاء الراشدين. الشيخ عبد الله كان أزهريا مشهور. نعم. أظن الشيخ أحمد. أنا الشيخ عبد الله أعرفه من سكان أخريا. فالشيخ عبد الله كان يدرس التفسير، وهذا لم يكن يتقن إلا العربية. سبحان الله. فأنا كانت تعجبني طريقته في التفسير: إذا زلزلت الأرض زلزالها وقال الإنسان ما لا يومئذ. فكأنه يأتي بالقرآن يصوره تصوير. يا سلام. كان شاب. وكل الحاضرين يسمعون إلى هذه اللغة وهذا الشرح بهذه المحبة الصادقة التي يستميت فيها الشيخ لإيصال المعنى إلى المتلقي. يستميت. يا سلام. أولئك شيوخ لم تكن عندهم مرتبات،
ولا مثلا يعني التزام قانوني أو أدبي، إنما هو سبحان الله ذلك هو الصدق مع الله سبحانه نعم وتعالى. نعم. ولهذا ربما الناس أحبت اللغة العربية من حبهم لهؤلاء المشايخ. لك أن تتخيل سيدي الشيخ عبد الله هذا كان كل درسه باللغة العربية. كم من الناس يعني ومجلسه كان عامر في بعد صلاة العصر في مسجد الخلفاء الراشدين. كل الذين يتلقون سبحان الله. كان عندنا دروس في العقيدة مع الشيخ محمود شلتوت. الشيخ محمود رحمة الله عليه. نعم، كانوا يسموه شلتوت يعني تيمنا بالشيخ العالم المصري. نعم الأزهري. نعم. والشيخ كانت لغته باعتبار انه درس في كلية العقيدة والفلسفة في الأزهر، لغته كان فيها نوع من التعقيد، لغة فلسفة. نعم. وهو يقول هذه بضاعتي وهذه لغتي لا أعرف غيرها. والله أدركناه بعد 91 خطيبا في المسجد، وكان رجل صوت جهور. هو قريبنا رحمة الله عليه، الله يرحمه. سبحان الله. فكان رجلا فصيحا فعلا وصوته جهور. رحمة الله عليه. توفي سيدي؟ توفي رحمة الله عليه. رحمة الله عليه. رحمة الله عليه. توفي رحمة الله عليه. رحمة الله عليه. رحمة الله كل العلماء. فضيلة الشيخ الدكتور فايد محمد سعيد، ما رأيك نتوقف قليلا في فاصل قصير وتستريح وإياك، وإن شاء الله نعود إليكم أيها الإخوة المشاهدون في رحاب هذه الحلقة في برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية. بسم الله الرحمن الرحيم. المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها نحن عدنا إليكم لنكمل الحديث مع فضيلة الشيخ الدكتور فايد محمد سعيد، الأمين العام لهيئة الفتوى الإسلامية وإمام وخطيب المركز الثقافي الإسلامي، وكذلك بالمسجد المركزي في لندن. تقبل الله منا ومنك سيد الكريم. خرجنا لفاصل وأديتم الصلاة المفروضة عليكم، وإن شاء الله ما نسيتونا من دعواتكم يا شيخنا. بارك الله فيكم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هكذا سبحان الله تروي السيدة عائشة رضوان الله عليها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان الناس وكثير الابتسامة صلوات ربي وسلامه عليه. قالت: فإذا أقيمت الصلاة فكأنه لا يعرفك ولا تعرفك. نعم نعم. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من المقيمين للصلاة. وسبحان الله هذه الصلاة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلها منا، كما قال ربنا: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فسبحان الله الصلاة المقبولة التامة نسأل الله عز وجل أن يمن علينا بها. قال: كأنها سبحان الله تزيل عنك الأمرين، تنهى عن الفحشاء، عن كل أمر فاحش في القول ومنكر من الفعل. يا سلام. ورحمات الله المتجددة على الشيخ ابن المقري ذلك الإمام العظيم كان يقول: في صلاة من صلاته كحاله تصلي بلا قلب صلاة بمثلها يكون الفتى مستوجبا للعقوبة. يا الله. فسبحان الله يعني مما يذكر أن سبحان الله أنا فتحت لي بابا أبشر. هو جزء من برنامج اللغة العربية، هذه النفحات الإيمانية دكتور. كان بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم إذا صلى بالناس لا يطيل بهم، رحمة بهم ورأفة. ومن كحاله إذا ما تذكرنا سبحان الله يصلي الصلاة فيقصرها ثم يسأله الناس فيقول أنه سمع بكاء طفل فيقول: أردت أن أفرغ له أمه. شوف سبحان الله العبارة النبوية، قال: أردت أن أفرغ له أمه صلوات ربي وسلامه عليه. ولكن إذا ما قام لنفسه أطال في الصلاة حتى قال قائلهم حذيفة في حديثه قال: يعني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فصليت معه في إحدى صلواته في الليل، فقال فصلى ثم قال فبدأ بالبقرة، قلت يقف عند 50، يقف عند 100، فأتمها، فدخل إلى آل عمران وإلى النساء بالسبع الطوال.
قال ثم ركع بنحوها ثم سجد بنحوها، لأن الصلاة صلة بين العبد وربه، نعم. وهي الميزان، وهي الميزان، وهي سبحان الله كما قال ربنا جعلت الصلاة بيني وبين عبدي. سبحان نعم. الله. سبحان الله. فجزاكم الله خير على أن أكرمتمونا بهذا البرنامج، وأن يتخلل هذا البرنامج الوقوف للصلاة. هذه إحياء للسنن. الله أكبر. إحياء للسنن. ونحن يا دكتور حقيقة يعني لماذا يعني أنا شخصيا بلاقي راحتي في هذه القناة المباركة، ودائما أوصفها بالمباركة لأن أنا أقارنها بإعلام آخر يعني. فكنا وكنا في زمن من الأزمان بحمده تعالى ناهيك أن تخرج من عملك يا دكتور لأداء صلاة مفروضة، أن تصلي في مكتبك وفي مكانك كان فيه شيء من الاتهام والعياذ بالله. وكنت أقول دوما نحمد الله على النعم. والله نحمد العظيم الله على كنت النعم أقول سيدي. دوما اللهم يا رب هيئ لي من أمري رشدا أن أقيم أذن فنقوم على طول. وبحمده تعالى والله كانت هذه أمنية إلى أن رماني القدر والحمد لله جامعة الدول العربية في يوم من الأيام 5 صلوات، وأقوم الأذان أخذت النسيب اللي هناي في الأمانة العامة في إدارة الأمانة الفنية في مكتب الإعلام والاتصال، يعني قطاع الإعلام والاتصال، واللي تابع لمجلس وزراء الإعلام العربي. فحقق الله سبحانه وتعالى تلك الأمنية. والله على طول كنا نصلي على الأقل فرضين، يعني الظهر والعصر في الشتاء تقريبا، وعلى الأقل فريضة وحدي ونقوم. أما البقية والحمد لله برضو مصر والدنيا وجوامعها الكثيرة. فكنت أقول لك الحمد يا رب حققنا الأمان. يعني تخيل يا دكتور أنت في الوزارة لا تستطيع أن تخرج للصلاة. أولا رمونا في جبل، أقرب مسجد له هو مسجد الشيخ عبد القادر الجيلاني. فتخيل عشان تنزل من فورتو يا دكتور عشان تمشي تؤدي الصلاة المفروضة عليك. أما مسجد الخلفاء الراشدين الذي نهلت منه ما نهلت وقزفند طليان وأخريا، هذه تعتبر هجرة يعني. فسبحان الله. ولذلك أنا أقدر هذه القناة، أقدر هذه النفحات التي هيأ لنا الله سبحانه وتعالى، ومن وتعظيم شعائر الله من تقوى القلوب كما تعلم دكتور. ولذلك الحمد لله ونلنا ما نلنا من كان في الفراش بتاعت المسجد في الجامعة العربية اسمه عبد السلام، الله أنا أحييه رجل كبير. فأقول له يا شيخنا ممكن تسمح لنا نأذن يعني، والله العظيم يا دكتور. فيقول لي تفضل يا باشا تفضل يا دكتور. فكنت أقول يا أخي لأنه نحن يعني مهرنا صوتنا وأدينا صوتنا للإعلام. وحتستغرب يا دكتور في يوم من الأيام أنا مدير عام الإذاعة جاء وقال لي زي ما قلت لك السلام عليكم ورحمة الله. إيش هذا الكلام؟ تاي الزربانة. الحمد لله له الحمد والشكر. يعني أسأل الله أن يجمعنا مع المؤذنين يعني. والحمد لله امين امين. سبحان من علينا والله. والله العظيم. والله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. الحقيقه سيدي كان احد كبار المشايخ الذين يعني يحكي لي احد زملائنا ربنا سبحانه وتعالى يغفر له ويرحمه، اخ اسمه الدكتور فؤاد نهدي، والحقيقه حضرمي من كينيا. الله اكبر. رجل فاضل. فكان يحكي عن شيخ. نعم. فكان هو من شيخ فيحكي عن شيخه. قال زرته وكان مقعدا، فقال كان دائما ما يقول قال أنا أفتقد السجود. الله. لا إله إلا الله. شوف ماذا يفتقد الناس وماذا يفتقد الناس. قال والله قال يبكي يفتقد السجود لأنه على كرسي متحرك قد بلغ من سبحان من الكبر العتية. فالحمد لله الحمد لله والحمد لله الذي جمعنا في هذه اللقاءات. الله يبارك الله فيك. وإن شاء الله ومجتمعنا هو مجتمع الصلاة سيدي. مجتمعنا مجتمع الصلاة والعبادة والذكر. بل بالعكس كانت الأوقات كلها مرتبطة بالعبادات في بلادنا. نعم نعم نعم. أنا أتذكر زمان الموظفين سبحان الله يعني يخرج الصباح
بعد صلاة الفجر يكون عندهم بعض القراءات والأذكار وكذا، يمشي يأكل القجة والشاي في المسجد، المسجد، ينتقل نعم. إلى العمل. هذا المسجد. بعد كده يجي صلاة الظهر ويتغدى بيته ويرجع بعد العمل يصلي صلاة العصر. الصلاة كانت الميزان، والله فعلا. والناس تتقي بعضها بعضا إذا ما أتى، والمؤذنين معروفين، وإقامة الشعائر. فنسأل الله سبحانه وتعالى والله أن يعيد دكتور، تلك الأيام نعم، المباركة وتلك الأنفاس بارك الله الطيبة. فيك. نعم، جزاك الله خير. والشيء بالشيء يذكر يا دكتور. أسمرة يعني عشت فيها 17 عام كما ذكرنا في العمل الإعلامي. يعني حتى مواعيد الناس مرتبطة بالصلوات. هذا احنا هو. نلتقي 200 بعد الظهر، بعد العصر، بعد المغرب. والله هكذا. يعني أنا كنت أقول أناس يربطون مواعيدهم بالصلاة. يستحيل، يستحيل يعني أنت تزور بيت يقول لك دحر عصري، دحر مغرب، دحر زهري، وهكذا بكل اللغات يعني. وعندما تدخل إلى المساجد، والله أنا يعني شفت شعوب ما كثيرة، ما زي حضرتك دكتور. أنت جوال سواح يعني. لكن البلاد التي عشنا فيها، وكان يلفت انتباهي أنه المسلم في إريتريا في أي مسجد من المساجد لا يتحدث إلا همسا في المساجد، وتوقير البيوت، بيوت الله سبحانه وتعالى، بالسكوت والقرآن والذكر. يعني يلقاك أخوك المشتاق لك سنوات، السلام عليكم، هكذا. بينما ندخل في مساجد كثيرة، مساجد بلاد إسلام، تلقى فيها الكوراك والصراخ والهنا، وأنت سيد العارفين. فسبحان الله، يوقرون بيوت الله، بيوت الله، ويوقرون الشعائر. هذا كله على أنه هذا المجتمع مجتمع متدين، مجتمع فيه الدين. والله العظيم يا دكتور، يعني أنا في أسمرة ما شفت لي في مسجد الخلفاء قزابند طليان آخرية، كل المساجد التي كنت مسؤول فيها بحمد الله، ما شفت لي زول يرفع صوته عشان يسلم على الزول. لا يمكن، لا يمكن، لا يمكن. سبحان الله كما تفضلت. ثم بعد ذلك يعني الناس تعرف قدرا من القرآن، نعم، بغض النظر عن خلاف الفقه الموجود بين الناس في القراءة الجماعية وكذا، لكن من آثارها أن الناس كانوا يحفظون سورة من القرآن من تكرارها، من السماع. صحيح. تجد الإنسان لا يقرأ ولا يكتب لكنه قد حفظ بعض السور. كذلك سيدي سبحان الله تعظيم الشعائر. يوم الجمعة في بلادنا يوم عظيم للناس حتى مع أنه يوم عمل، لكن سبحان الله الجمعة الإنسان يستعد ويأتي إلى المسجد ويتعطر. عيد، سبحان عيد، الله. نعم، نعم فعلا. نعم. والعيد أمر آخر. يعني الآن أنا والله أول عيد خرجت فيه خارج إريتريا كان يوم العيد، يعني كان يوم مؤلم بالنسبة لي لأنه العيد في إريتريا عيد ثالث، مع أنه سبحان الله الأول عيد قضيته خارج إريتريا كان في المدينة المنورة. سبحان الله. أي والله. لكن المدينة تذهب إلى المستقرة. المسجد، تذهب إلى الحرم وتصلي، بعد ذلك لا يوجد شيء. لكن في أسمرة التزاور والأسر وأجواء الاحتفالات والأعلام المرفوعة الأحلام والتكبير والتهليل الذي يهز والتكبير، الأرض. نعم، نعم. سبحان الله. الله أكبر، الله الله أكبر. أكبر، الله أكبر فعلا. دكتور، طيب على ذكر ارتياد المساجد، لأنه المساجد الله سبحانه وتعالى لم يشرعها إنه الناس لابد إنه أدوات تأدية الصلوات في المساجد لحكمة يعلمها هو. فلأنه والصلوات الجهرية 3. أنا سألت الوالد رحمة الله عليه مصداقا لحديثك. الوالد ما كان متعلم، لكن كان في قلبه القرآن، يعني يحفظ كم هائل من الآيات، بل السور، سور القصار وشيء من برضو سور الكبيرة في النص وكذا. فقلت له من أين لك هذا؟ فقال لي من الصلوات الجهرية. والله مصداقا لحديثه. قال لي أنت فاكر الله سبحانه وتعالى عمل 3 صلوات من ال5 3 جهريات؟ قال لي ارتبطت بهذه المساجد فحفظت من السماع. والله حقيقة دكتور. ولذلك والله نعم، ولذلك كثير من سيدي. نعم، تفضل. تفضلوا سيدي، تفضلوا سيدي، تفضلوا. أبشر أبشر، تفضل دكتور. لا أقول سبحان الله ما ذكرتموه يعني
أثار في نفسي شيئا، يعني حديث النبي صلى الله عليه وسلم الله عليه. عندما قال سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله، قال ورجل معلق قلبه بالمساجد. لم يقل رجل يظل في المسجد، إنما قلبه في المسجد، حبه للمسجد، عشقه للمسجد، أينما كان قلبه في محل السجود. ولهذا حتى عندما ربي سبحانه وتعالى سمى هذه المساجد مساجد، لم يسماها مصليات، نعم. إنما سماها مساجد من فعل سجد، فكما يسجد الوجه يسجد القلب لله سبحانه وتعالى. نعم نعم. ولهذا لم يقبل الله سبحانه وتعالى من الإنسان القلب إلا أن يكون له، فقال بأبي وأمي لا يدخل الجنة من كان في قلبي مثقال ذرة من كبر. لم يقل المتكبرون لا يدخلون الجنة، لأنه إن قال ذلك لنفيت الكبر عن نفسي، ولكن إنما قال من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، كأن الإنسان يتعهد نفسه يطهر قلبه، والذي يعينه على ذلك هو السجود، كما قال صلى الله عليه وسلم لربيعة بن كعب السلمي، ذلك الشاب الذي أسلم وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم في أحواله كلها. فمرة النبي صلى الله عليه وسلم فتح الباب ووجده خارج البيت، هو سبحان الله كان يخدمه بالنهار، ففي الليل قال في ليلة ما ربما قد يحتاج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شيء بالليل، فأراد أن يخدمه ولكن لم يطرق عليه الباب. هذا من فرط حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم، تأدب. نعم، تأدب. فبقي في الدار، والنبي صلى الله عليه وسلم عندما فتح الباب ورآه قال له سلني ما شئت، فكان رجلا فطنا يعرف من الذي يقول له سلني ما شئت. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، من دعا له استجاب الله عز وجل، أعطاه من أمور الدنيا ومن أمور الآخرة. فقال يا رسول الله أمهلني، عايز يجهز كشف يفكر في ماذا يريد، يقدمها مرة واحدة. ربما أقول شيء فأندم، فقال أمهلني، وهذا هو شأن العام، حكمة وحكمة المؤمن. نعم. فظل أيام، ثم عندما عاد إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم ربيعة ما وراءك؟ وينك يا ربيعة؟ أيوه. فقال يا رسول الله أريد مرافقتك في الجنة. الله أكبر. هو مش عايز جنة يا سيدي بس، عايز مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة. فالنبي صلى الله عليه وسلم أعظم هذا السؤال، شاب صغير غير متزوج، ما عنده مال، ما عنده بيت، ربما تذكر هذه الأمور لكن ينسى كل هذا. فالنبي صلى الله عليه وسلم عندما سأله قال يعني أنا فكرت في كل أمور الدنيا، في كل ما آتيتني إياه سيأتي أجل وينقضي، ولكن سألتك ما لا أجده إلا عندك، قال مرافقتك في الجنة. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال له، فتح الباب لي ولأخي سيد أحمد ولجميع الإخوة المشاهدين والمشاهدات، فتح النبي صلى الله عليه وسلم لأن الله وصفه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، لأنه رحمة مهداة. فتح الباب واسعا ولم يجعل الباب فقط لربيعة بن كعب، فقال إني على نفسك بكثرة السجود. الله أكبر. فكأنه إذا ما أردت مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة فعليك بكثرة السجود. نعم. وسجود القلب، حضور القلب في السجود، يعني تمام التواضع لله عز وجل والاعتراف بالذنب لله سبحانه وتعالى. ولهذا سبحان الله من تمام تواضعه صلى الله عليه وسلم وإقباله على الله، وسبحان الله ومعرفة مقام العبودية في سيد الاستغفار، اللهم أنت ربي خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت. سيدي من الذي يقول هذا؟ الذي غفر له ربه ما تقدم من ذنبه وما تأخر. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي. سامحني أطلت واسترسلت. أبشر والله. وعندما نقول رفقة المصطفى صلى الله عليه وسلم من ذلك الصحابي الشاب، يعني رفقته كلها كانت جزء منا كبير كان في المساجد، حيث لم يعرف عن المصطفى صلى الله عليه وسلم إلا أيام مرضه وأيام محددات، لكن كان رجلا مسجديا. والسجود في المساجد ليس كالسجود في بيوتنا عزيزي المشاهد وعزيز المشاهدة. وأنا عايز من فضيلة الشيخ الدكتور، لأننا نعيش في مهاجر
وتشغلنا الأيام والسنون وما إلى ذلك، يعني ظروف العمل غير المواتية. دكتور، أنا يعني ما لست فقيها وعالما، ولكن دائما أقول لأصدقائي: يا إخواننا، إذا لم تمكنكم أعمالكم من من الصلوات الجماعية، كل ما وجدتم سانحة ادخلوا المسجد. ربما تلاقي واحد متخلف ذي متخلف، يعني فاتت الصلاة، أو تصليها كمان بنية أنك أنت هذا أمرا فوق طاقتك وأنت بتجي المسجد. دكتور، دايرين نصيحة للمشاهد الكريم بالذات الموجودين في الخارج، إنه ارتياد المساجد وأهميته. حتى لو فاتتك الصلوات، أدي صلاتك في المسجد، وانت ماشي ادخل المسجد. لما يكون وربطا بالقلب رجل، يعني التعلق بالمساجد، رجل قلبه معلق بالمساجد. حتى دي ادينا فيها كذا نصيحة لوجه. سيدي يصدق فينا نحن الذين نعيش في المهجر، يصدق فينا ونأمل أن ينطبق فينا ذلك الحديث اللي قال النبي صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله. واحد منهم قال: ورجل معلق قلبه بالمساجد. هنا سيدي إن أذنت لي، عن أي يوم نتحدث؟ نتحدث عن يوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. يوم قال الله عز وجل فيه: أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج، تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. نعم. يوم يجمع الله عز وجل فيه الأولين والآخرين. في ذلك اليوم الذي تقترب فيه الشمس من الناس، يظل الله عز وجل فيه من كان قلبه، من كان صاحب قلب متعلق بالمسجد، المساجد. نعم. حتى وإن لم يمكنه. يعني معنى هذا الكلام سيدي أنه إذا لم يتمكن بالصلاة في المسجد، فإنه يتألم لصلاته في غير المسجد، لأن القلب متعلق. ما هي المساجد؟ هذه البيوت التي قال الله عز وجل عنها: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. في بيوت الدخول فيها كلها عبادة. رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ما دخل المسجد كان يقول: اللهم افتح لي أبواب رحمتك، بمعنى أن أبواب الرحمات كلها في المساجد. يعني من يدخل المسجد، ومن الذي يستغنى عن رحمة الله سبحانه وتعالى في كل شيء؟ نحن محتاجون إلى الله في كل شيء وفي كل أحوالنا. أنتم الفقراء إلى الله. نعم. وكان الإمام النووي رحمه الله من دعائه كان يقول: اللهم أنت الغني وأنا الفقير، من للفقير سوى الغني يا غني. تمام الافتقار إلى الله. ومما ورد سبحان الله من أذكار شيخ الإسلام أنه كان يقول: وتذللك لله غاية عزك، وافتقارك إليه غاية غناك. فالمساجد هي أماكن للدعاء وللذكر، وربنا سبحانه وتعالى فتح لنا هذا الباب. إن أذنت لي سيدي، قالوا إن الله عز وجل 3 فأحد الله عز وجل بها، أعطانا إياها 3. مثلا ربنا سبحانه وتعالى قال: ولئن شكرتم لأزيدنكم، عهد من الله ومن أوفى بعهده من الله، ولئن شكرتم لأزيدنكم. قال: ادعوني أستجب لكم، اذكروني أذكركم. يا سلام. شوف هذا سبحان الله. بينما قال ربنا سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم يا أيها الناس يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. لكن هذه ال3 أعطاها ربي سبحانه وتعالى: الدعاء والذكر والشكر، وهذه كلها في المساجد. سيدي سبحان الله، الدعاء باب عظيم. المولى سبحانه وتعالى يقول: ادعوني، اسألني، وأنا محتاج إلى الله سبحانه وتعالى في كل شيء. وكما قال الشاعر: وأنت إمام يعني في فنك وفي بابك سيدي، قل لا تسألن بني آدم حاجة
لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا تحجب، فالله يغضب إن تركت سؤاله، وبني آدم إن سألته يغضب. نعم نعم. هذه أماكن تتقبل فيها الدعوات ويهرع إليها الناس، ولهذا قال بأبيه وأمي: أفضل المنازل أو أقرب المنازل إلى الله سبحانه، أحب بقاع الأرض إلى الله مساجدها. نعم نعم. ولو حزم الإنسان أمر من أمور الدنيا دكتور، لو حزمك أمر من أمور الدنيا، والدكتور حيشرحها أكثر وأفصح وأفضل، فوالله لما تدخل المسجد تشعر بطمأنينة وراحة أيا كان المسجد. وعلى أخينا يعني مرة كان أخونا اسمه علي حسن معنا في القاهرة، نعمل موعد، يقول لي نلتقي، وأنا أقول له في المسجد الفلاني، في المسجد الفلاني، والحمد لله يعني. فبيقول لي يا أخي أنت كويس في المساجد كويس، لكن بتحب المساجد النظيفة كمان. فقلت له والله شوف، هو المسجد مسجد يعني، لكن هو والله الإنسان لما يخش ويجب أن تخدم المساجد، يجب أن تخدم ويجب أن تنظف. نعم ويجب أن تنظف. وسبحان نعم. الله سيدي سبحان الله، أمر المساجد أمر عظيم، أمر البيوت الله أمر عظيم. سبحان الله، من شرف مكانتها ومن علو قدرها أن ربنا سبحانه وتعالى قال لإبراهيم عليه السلام والإسماعيل: طهر بيتي للطائفين والعاكفين يعني والركع السجود. وسيدي، وأنت تتفق معي وجميع المشاهدين بإذن الله أن الطائفين والعاكفين أقل شأنا من إبراهيم، بل هو محل دعوته. نعم نعم. ولكن عندما كانت الخدمة خدمة بيوت الله شرف من الأنبياء، أوكلها إلى أعظمهم وأقربهم. من إبراهيم؟ إبراهيم هذا الذي قال عنه إن إبراهيم كان أمة، واتخذ الله إبراهيم خليلا نعم. حنيفا. إبراهيم هذا ربنا وصفه بالحنيف بالقانت، كل هذه الصفات يأمره ربه هو الذي سماكم المسلمين، مش كده دكتور؟ سبحان الله. يأمره ربه أن يطهر المسجد لمن؟ للطائفين والعاكفين والركع السجود. يعني سبحان الله، يعني أقلهم شأنا يخدمه أعظمهم شأنا، لأنها بيوت الله. ولهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسبحان الله يا دكتور، هذه البيوت بتدخلها غير ثمن التقوى والإيمان والارتباط والتعلق بها، أنت تدخلها بالمجان. يعني عزيز المشاهد، يعني خذ في بالك بس ماذا تنفق أنت لما تدخل إلى قهوة، إلى مكان دار تترفه فيه مثلا بما هو مسموح، دار تأكل في مطعم، دار تأكل، بينما أنت تدخل إلى بيت الله سبحانه وتعالى ونفحات الدنيا والآخرة معك، وتدخلها تتوضأ بالمجان، وتلاقي المناديل مهيئة. نحن نتكلم حتى في مساجد أهلنا في بلادنا، وتلاقي المكان وتقضي حاجتك بالمجان، ومحل الوضوء مهيئ أيا كان. أما في بلاد الخارج طبعا هذه عبارة عن الجنان يعني، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يدخلنا جناته. وفي نفس الوقت مكان مفروش، مراوح وإضاءة وكتب وإيمان وتقوى. يا دكتور يعني بالله ما ننفق نحن في المساجد وإنت داخل وتتقرب إلى الله وتؤدي فريضتك وتصلي وتقرأ القرآن، ومعزول من دنيا وهمومة، وأنت في رحاب المولى سبحانه وتعالى. وفي مثل هؤلاء يصدق قول النبي صلى الله عليه وسلم: ومن الناس من يجر إلى الجنة بالسلاسل. لا إله إلا الله. يجر إلى الجنة بالسلاسل. كان سبحان الله يعني أمر العبادة وأمر الذكر أمر ميسر، ولكنه سيدي يحتاج إلى توفيق من الله. نعم والله توفيق من الله الموفق، نسأل الله يجعلنا من الموفقين سيدي. اللهم آمين إن شاء الله. ولذلك ندعو الناس أن يعني يزوروا المساجد. فاتتني الصلاة هي كذلك، فاتتني الصلاة والشيخ موجود، لأنه ارتباطك وحبك وفي نفس الوقت يا دكتور في وحدين ظروف الجمعات، ظروف العمل تمنعهم من الجمعات. فأنا بقول لأصدقائنا كده بدون ذكر أسمائهم،
فيقول لك يا أخي أنا والله ما لاقي بتاع، فأقول له والله يا أخي أنت خدت النية بس، قول يا رب الله اكبر. هيئ لي صلاة الجمعة، لأنه 3 جمعات و4 صحيح طبعا الدين يسر وكذا، لكن برضو ربما هو بداياته ارتباطه بالعمل. لو كان قال يا جماعة أنا يوم الجمعة أطرحوا حاجاتكم، من يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب أيها الناس. قل والله يوم الجمعة أنا من الساعة كده لكده حكون هناك. والله لو كان يهوديا ولا نصرانيا ولا حتى لو كان ملحدا، حيقول لك والله إذا خطيت حاجاتك بنيتك، بنية أنك أنت تتقرب إلى الله وتقول الجمعة دي كده يا جماعة، فسيقبلها. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يهيئ لك، لأنه هذا عبد، وأقول يا رب سخر هذا العبد الموجود قدامي. فيقول لك يا أخي أوكي جمعة كده من كده كده كده، حتهيئ نفسك، ما تنخرط بأنه بس خد. لأنه قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له إلى آخر. دايرين برضو نصيحة في الحتة دي دكتور. سيدي، اولا انت الان لمست يعني موضوع من اهم الامور في ديننا. بالعكس، يعني يقولون انه هو الركن الاساسي، مساله النيه. مساله النيه. نعم. سيدي، سبحان الله، رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الله عليه وسلم. قسم حياه الناس الى 4 لا خامس لها. 4 لا خامس لها. ان ينوي الانسان النيه الحسنه فلا يعمل بها، يعني نوى نيه طيبه كما تفضلت. الآن إن شاء الله سأصلي كل صلاة في المسجد وكذا، لم يتهيأ له ظرف، قال يؤجر على نيته. شوف. أن ينوي الإنسان النية الحسنة فيعمل بها، يؤجر على النية ويؤجر على العمل أضعافا مضاعفة. يا سلام. وهذا من كرم المولى. يضاعف لمن أن يشاء. ينوي نعم، أن ينوي الإنسان النية السيئة فيتوقف عنها فيؤجر كذلك. أن ينوي الإنسان النية السيئة فيعمل بها فعليه سيئة واحدة. سبحان الله. انظر إلى هذا التقسيم، يعني الإنسان 75% هي محل الأمن والأمان والزيادة في الرتب. ولهذا سبحان الله سيدي، إذا صلحت النيات وصدقت النيات، سبحان الله يترقى الإنسان في مراقي عظيمة. ولهذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات، أي قبول الأعمال يعتمد على النية، وصلاح الحال يعتمد على النية. ومن صدقت نيته سبحان الله يوفق إلى فعل كثير من الخيرات. ولهذا جعلوا أهل العلم حديث إنما الأعمال بالنيات ثلث الدين. نعم. والثلث الآخر قالوا إنما الحلال بين والحرام بين. نعم. والثلث الآخر قالوا حديث من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. فبمعنى أن مسألة النية من الأهمية بمكان. كذلك أنا ما هي حياتي إلا أن أرتبط بالله سبحانه وتعالى. نعم. نعم. فنحن في بلدان الذين في المهجر على سبيل المثال لا يتهيأ لنا أوقات الصلاة. أولا أنا أنصح نصيحة واحدة: إذا لم يتهيأ لك الصلاة في الجماعة اجعل جماعة في البيت. نعم. أذن وأقم، ثم ما إن تجد فرصة صلي في المسجد، لأن الأمر عظيم. الأمر حتى من الناحية ادعو الشرعية ربك من داخل المسجد اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. نعم، ربنا سبحانه وتعالى سيهيئ لك. نعم حقا، والأمر كله بيده، والأمر كله بيده، ولكن الله عز وجل يهيئ. حتى قال قائلهم: إذا أقامك عظيم المنة في عمل موافق للسنة فهو مقامك الذي يليق بك، فلا ترم خلافه بشهوتك. وإن أقامك هواء الطبع في عمل مخالف للشرع فبادر بالخروج لا تماطل، واقطع بسيف الحزم كل حائل. لو شاء ربك العظيم المالك ومن له التصريف في الممالك لكنت في المطلوب من غير طلب. بمعنى الأمر كله بيد الله، لكنت في المطلوب من غير طلب. فانوي النية واسأله أن يهيئ، وإلا وهو يهيئ يهيئ الأسباب ويهيئ الظروف. وإلا وسبحان الله الكريم الذي يعطينا دون أن نسأله، فما سيحرمنا ونحن نسأله؟ نعم. وهو الوهاب وعشان كده دكتور بارك الله فيك. نعم. حتى في الحديث إكماله يا دكتور إنه إنما الأعمال بالنيات، ولم تقتصر النية على العمل، لأنك أحيانا أنت لا تعمل
وإنما لكل امرئ ما نوى. يعني قمة في الهناية، لأنه ما نعمله ما لا نعمله يمكن ما لا نعمله أكثر. وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرة إلى آخر الحديث يعني. ولذلك أنا والله يا دكتور حديثك طيب، ولا بارك الله فيك. مش لا يمل لا يشبع يعني، ولا بارك الله فيك. لا يرد. بارك الله فيك. فضل منكم، حدث فضل الكتاب منكم. والسنة. بارك الله فيك. وهذه اللغة العربية، هذه هي رسالة هذه اللغة أيها الناس. صحيح قد تستغربون، هذا برنامج بتاعت لغة عربية ولا برنامج في الوعظ وبتاع؟ لا، هذه اللغة الشريفة، اللغة الكريمة، اللغة القرآنية، هي تدعو إلى الحسنى. ومن أصدق من الله حديثا. وكفانا شرفا أن يكون المؤمن أن يدعو إلى الله ويدعو إلى الخير والحسنى مع فضيلة الشيخ الدكتور فايد محمد سعيد. أنا سعدت بك أستاذ فايد، وأنت كاسمك مفيد ومحمود وسعيد. بارك الله فيك. كانت هذه الحلقة هي الجزء الثاني، ولكن الشيخ الدكتور سنتعاقبه فترة بعد فترة. وجزيت خيرا، واختم لنا بما تود أن تختتم به في مثل هذا الحديث، وجزاك الله. بارك الله فيكم سيدي. اللغة هي القالب. وحقيقة نعم، ربما يتساءل الناس، نحن استغرقنا في حديث عن المساجد وعن الصلاة وعن الآخرة، ولكن هذه اللغة إنما حفظها الله عز وجل لحفظ القرآن. الله أكبر. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ومن حفظ القرآن حفظ لغة القرآن. أري لغة قواعدها قائمة وينطق بها الناس كما نطق بها رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ 1400 سنة. لا يوجد. لا يوجد. نعم. لا يمكن. هذه اللغة حية لأنها لغة القرآن، وهي مرنة كذلك. من جمال هذه اللغة لغة مرنة. ورحم الله جمال الدين الأفغاني قال من مرونة هذه اللغة، قال إذا ما أردت أن تعرب كلمة قال ألبسها عمامة. تقبل لغة متجددة حية، تقبل. ولغة كذلك يمكنك أن تعبر بها عن كل شيء. صحيح. نعم. وسبحان الله، إذا ما أذنت لي أنا أختم بهذا. تفضل. حسان بن ثابت شاعر رضي الله عنه كان شاعرا في الجاهلية، لكن شعره في الإسلام تغير تماما. تغير الأسلوب، تغير المعنى، تغيرت حتى الألفاظ الجزلة التي كان يستخدمها في شعره في الجاهلية ما بات يستخدمها، لأنها هي اللغة هذه سيطر، يعني هيمن عليها، هيمن القرآن على هذه اللغة وارضاه. نعم. فرحمات الله المتجددة على الذين خدموا هذه اللغة. ونحن هذه اللغة هي لغة ديننا ولغة حضارتنا وثقافتنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا ويجعلنا في حفظه وعياده. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في بلادنا آمنين مطمئنين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يقولون الحق وبه يعملون. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لك مني كل الشكر وكل التقدير، وأنت قامة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقك، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذه الجهود الطيبة، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك وجزاكم الله كل خير. وكنا قد أفردنا مساحة من حلقة كاملة للصحابي الجليل حسان بن ثابت وشعره قبل الإسلام وما بعده، وبارك الله فيك. وهكذا أيها الإخوة المشاهدون، مع الشكر الجزيل لفضيلة الشيخ الدكتور فايد محمد سعيد لحديثه الطيب، ونلتقي إن شاء الله في حلقات قادمات. تحياتي لكم أحمد شريف مع الإخوة في الطاقم الفني والإخراج، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم بيننا وبينكم هذه الإطلالة الأسبوعية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.